السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هاد الفيديو هذا غنشوفوا الإعلام الجزائري خرج على السيطرة ديالو بعد إحراق مقر اتحادية الجزائرية لكرة القدم. المهم ما نطولش عليكم، شاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية إن شاء الله، ولنا عودة، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم للقناة. انا نقول لكم اليوم، اللهم قد بلغت، اللهم قد بلغت. كاين la bombe qui s'appelle بالماضي، ما خلصتوش، حبيتو يروح la FIFA ومن بعد نوليو في ال scandale. اللي قلنا ما نشاركوش في الشان وما نشاركو ما شاركناش في الالعاب الافريقية او البطولة الافريقية الجامعيه، مش عارف التسمية تاعها exacte هكذا، وما ما رحناش هكذا. نشب حريق يا جماعة على مستوى دار الاتحاديات، سبع فيدراليات كاين درك وين l'archive او التحرق وكذا الى اخره. donc يسمى ما نمشيوش، ما نشاركوش ونزيدوا نحرق. اسمحوا لنا المشاهد كي نضحكوا، لانه هذا الضحك راه يبكي. شوف وزارة الاقصاءات ومن بعد فيدرالية الانسحابات، هذه تاع الانسحابات مراد. اسمنا الجزائر. ما نشاركوش في الشان وما ما شاركناش في الالعاب الافريقية او البطولة الافريقية الجامعيه، مش عارف التسمية تاعها exacte هكذا، وما ما رحناش هكذا. نشب حريق يا جماعة على مستوى دار الاتحاديات، تعرفوها يكون في بن عكنون، داير في الدخلة تاع l'ISTS هكذا. حريق شحال مس سبع فيدراليات، ان شاء الله مانيش غلط، هذا هو، هذا الخبر اللي عندنا، هذه المعلومة مراد. سبع فيدراليات كاين درك وين l'archive او التحرق وكذا الى اخره. donc يسمى ما نمشيوش، ما نشاركوش ونزيدوا نحرق. اسمحوا لنا المشاهد كي نضحكوا، لانه هذا الضحك راه يبكي، ماشي الضحك اللي يضحك، هذا الضحك اللي يبكي. حريق، نشوف الصور، هام لك الصور، شوف عبد الرحمن، هذه دار الاتحادية يا جماعه، نخبركم، هذه الاتحادية en 95 خداو قرار على اساس يكسروا هاد البرارك، parce que برارك هادو، هاد البرارك يكسروهم ويبنيو عمارة كبيرة تضم كل الاتحاديات هكذا. هذه en 95. هذه جاية وين سير؟ هذه كما دخلت على l'ISTS، دخلت على l'ISTS، كاين حوالي بالك واحد 20 اتحادية ولا داخل تما. ايه donc قرار تكسير وهدم، plutôt هدم هذه البرارك هذوما، نهضروها بالدارجة برارك. واش يعملوا من 95 حتى 2015؟ 2015 ما داروا والو. في 2015 خداو قرار يعني جديد، قرار اخر على اساس يهدموا باش يبنيو. درك القرار الاول est-ce que تبعتوا une subvention، ما تبعتوش، مال ما تبعوش، ما على بالناش. 2015 est-ce que خرجوا المال هذاك وراح، ما شفناش، ما على بالناش ثاني. ما لازمش الواحد يهضر حاجة اللي ما يعرفهاش، ما نعرفوش. ولكن une chose est sûre، c'est que l'assiette موجودة والمشروع موجود و l'étude موجوده، ولكن الى يومنا هذا واش وقع؟ ما تبناتش العماره. جات النار كلات هذا الاتحاديات هذه اللي جاية، ها باش تعرف مراد. فيها les تعرفها اللي جاية داخل. كيما ال CNMS. إيه، hôpital تاع CNMS. CNMS. الحريق وقع العشية من الخمسة الفوق وكذا. donc هنايا ما على بالناش نفس الشيء، نعاودوا نرجعوا l'enquête، ان شاء الله l'enquête تكون oui ان شاء الله، يعني l'enquête la gendarmerie تكون يعني ان شاء الله. سمعت واحد المسؤول القديم émission تاعو سمعتها يقول باللي من بعض الاتحاديات اللي تحرقوا تاع tir à l'arc. تاع tir à l'arc. هذاك هو. ال tir اللي تكلم عليها. البطلة. البطلة هذيك. البطلة هذيك والكولونيل اللي العقيد اللي راهو retraite. من بينهم الاتحادية تاعهم. اللي قالوا عطاو له واحد المبلغ مالي هام للتحضير تاعو. هو قال عمري ما قالوا 20 مليار، قالوا هكذا. انا مش عارف 17 ولا 14 ولا ما على باليش شحال exactement تاع la préparation تاع البنت هذيك l'athlète اللي كانت معاه. هدى هدى. هدى exactement. هي وهو قالوا عمرهم ما جاهم هذوك الدراهم. اي والله. وهذه الاتحادية هذيك كانت قالت لك بلي débloquينا له هذيك la somme. دوكا في الحريق هذا روح حوس عليها. لا بصح c'est vérifiable. واش انا نهضروا؟ la somme تروح البنكه ما واش انا تريحش. نهضروا؟ واش انا نهضروا؟ الا ما كانش la traçabilité تعرف شكون اللي راهو. شكرا، الله يسلمك الله يسلمك. اذا يا جماعة ما نقدروش نحبسوا على الموضوع هذاك تاع الحريق هذا اللي وقع. زيد المجال مفتوح، مانيش عارف مصطفى ما تكلمتش ولا تفضل، جمال، مراد، عبد الرحمن، انت ما تكلمتش عبد الرحمن. والله شوف، نتمنى ان شاء الله يديروا الترميم يعني l'ISTS هذه، لان كانت عندنا فرصة وزرنا بعض les centres de préparation تقريبا كاع في العالم، يعني ما بين المكسيك، les États-Unis، l'Italie، l'Espagne. كي تشوف انت يعني من Chevalier حتى 5 juillet هو complexe olympique مسامحين فيه، كيما تدخل تقول الزلزال ضربت فيه. شفت. سبحان الله العظيم، لحد الان les athlètes اللي نهضروا عليهم هذو la relève وهذو المواهب جايه، وراح تحطها ورا centre de préparation. هاك لحقتوا ال lycée، ومن بعد ال lycée وين يروح؟ ورينا الصور مرة ثانيه. انا ورينا علاش راني الصور. نقول لك راك تروح au fond des choses. انا راني معاك 200% في هذه الامور، هاد les émissions، parce que الناس راهي شوف مراد، مخبيه. شوف مراد، خلي منا من الحريقه، خلي من الحريقه. شوف كيفاش مدكسين في بعضهم. انا رحت لتما ونعرف، مدكسين مساكن في بعضهم، des bureaux هكذا صغار هكذايا، vraiment يعني. شوف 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 شوف، ماشي. انا عم بالي خلا ما كانش هادو. هادو normalement كي يرحلوا هذوك البنايات الاخر، normalement يرحلوها، يجيو يهدموها ويرحلوا، يبنيو لهم ولا يديوهم لجهة اخرى، parce que شوف راهم ي travaillent dans des conditions يعني vraiment يعني اللي ما لا لا مراد، اسمح لي مصطفى، اسمح لي كمل برك نكمل. non، انا نقول لك والله sérieux، واش كان يقول، parce que اليوم ال ministère de la jeunesse c'est de l'argent، ياك هكذا؟ بصح quand on rénove ونخليو l'installation هذيك دائما تعيش هكذا، تكسر عين نسقمها، ماشي نخلي عين ومن بعد هو يبرر لك، يقول لك ما عندناش امكانيات. لا لا لا، قول اسع قول اليوم par exemple on parle du تاع ال budget annuel تاع اللي يديروا. كاين l'équipement، كاين التسيير ولا لا، le budget de l'État هكذا. هذا ال budget انا اليوم كذلك il faut تخمم ال ministère باش يكون un budget pour rénover les infrastructures existantes، parce que كاين les infrastructures. نجاوبك، انا نجاوبك، انا نجاوبك. est-ce qu'il y a eu des demandes de projets de rénovation تاع انا حسب المعلومات تاعي ما كانوش، ما كاينش. كان باهور باشا، كان باهور باشا مراد، كان هو اللي كان directeur. تكلمت معاه هنايا، قال انا نستناو، انا نستناو، انا نستناو، ما كان والو. جمال، انا نداروا déjà وحتى واحد ما سمعهم. هذا القطاع لازم يجي. انا مراد، انا ما نقدرش نسكت على الحقره هذه. واش من الحقره؟ كاين لا عدالة رياضيه، c'est pas normal. كيفاش؟ c'est pas normal. نعطيك un exemple، تكلمت على مساكن في les Gourbis. les Gourbis. Les fédérations dans des petites bicoques. اسمع. كاين d'autres fédérations. Fédération de football، elle finance les sièges de ligue، تعاون تعطي لهم دراهم باش في وقت الوراوه صارت هذه، ماشي دركا، في وقت الوراوه déjà، ياك يا جماعه؟ Ils ont financé la construction تاع le siège de ligue. تيزي وزو par exemple هم يبنيو siège de ligue، la ligue عندها une fédération d'un sport donné ما كاش، c'est pas normal. انا par exemple لو كان وزير القطاع، pour créer une concurrence par exemple، quand tu récompenses un athlète اللي جاب médaille d'or، tu récompenses aussi la fédération هذيك، ما تعطيلهمش دراهم، اعطي لهم par exemple مقر يليق بهم، زيد طرق. اللي يخدم نزيدو نعاونوه، اللي ما يخدمش نوبخوه، mais ماشي règlement de compte، parce que رانا نشوفوا درك، je pense que ندخلوا ال sujet تاع المولوديه. انا داخلين قبل ما ندخلوا. وصرا c'est très grave. شحال من خطره، شحال من عام فاتت وحتى حاجة ما تسقمت. même الطريق هذيك الاخر كانوا رابيسوها باش يعطيو يعني صوره اخرى، يعطيو صوره اخرى. والله العظيم، شوف، انا نقول نهضر لك على هذا الشيء، ça fait déjà واحد 7 6 7 ولا 8، فهمتني؟ ولو كان باخ ال premier mandat تاعو تاع باخو. جمال، ولو كان باخ مثلا كي جاي يقول لهم ماذا بيا نزور بعض الاتحاديات. كان يديوها البرارك. وين يديوها؟ كان يديوها البرارك. préparé. L'handball، on organise championnat d'Afrique. اسمع لي، on organise championnat d'Afrique ولا في la maison des fédérations، la fédération d'handball في البرارك هذوك. هيا قالها مصطفى، اعلام تاع الدول اللي شاركت هذا الاسبوع اللي فات، الاعلام تاعنا كاين، بصح les athlètes ما كانش، الرياضيين ما كانش. بالك يكون كاميرا. بالك يكون راح كاش عضو من انا قلت لك بالك يكون عضو ولا هكذا. ولا عضو من السفاره. خلي عبد الرحمن يزيد يفهمنا في هذه. السلام عليكم من جديد، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم الفيديو. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.